يومين ما شايفك، عظم وجه شاف وانا 7 يومين ياكل بيه. طبعا اذا انا يومين صار معزل ما حد يعطيك بالدين، ما تاكل بس انا واكلك. انطيني الدين عليك 2000. هسه بعدين نفس السفر، مو قلت لك بعدين راح اشتري هسه بربع يصير على القد 2000 وربع. شو اشتري؟ شو اشتري؟ اشتريها شوية number 1 number بيها شوية. ترى انت دوختني يعني. انطيني ال 2000 حتى من تجيني بعد مرة الاخ انا راح انطيك بالدين. ليش؟ انت بعد ما تك عوفر رجعها رجعها. ايش فيكم معود؟ هي 2000 ما ربع 2000 وربع، ايش فيك على السكر ضغط ما رجعها؟ شنو السالفة؟ قلت لك من هسه السلفه يا حبيبي. خبرتنا هاي سلفتي ايش هاي؟ لك بابا هي 2000 يعني معقولة ما عندك 2000؟ لو انت متعلم يعني تاخذ بالدين هيك حلال حرام ما عندك. شنو السالفة؟ ما بقى شيء. عليكم السلام ورحمة الله. الدين لا. طب 5000 وينها؟ مو قلت لك على السلفه يا اخوي. يا سلفة حبيبي، 5000 طلوع صار لها سنتين يا إيه، سلفة. على السلفه هسه هسه. لا يا كلها ما عندها على السلفه. يلا على السلفه على السلفه هسه افهم وياك.